السلام عليكم. اليوم في شرح جديد لتحميل لعبة بندقية The Showdown والتي يكون بثوث من جوجل سوق بلاي الأمريكي، وأنا راح أدزلكم رابط أسفل الفيديو. لعبة حلوة وشغالة 100%، صراحة عجبتني وكلش حلوة. طبعا اللعبة ونشوف. تحميلها داخلي، يكون تحميلها داخلي لأن محمية. لعبة شوف اللعبة لا تقل عن 500 أو 600 ميجا بايت. لعبة حلوة والغاز. هنواصل بيها شوي مراحل بداية اللعب. اللعبة مثل ما تشوفون. لعبة شغالة كلش حلوة. نطلع من اللعبة. وإذا عجبتكم اللعبة اضغط subscribe و like وترك تعليق إذا حصل أي مشكلة أثناء اللعبة.